الدراري والبنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ هاني الامور، كلشي بخير وعلى خير. اليوم الاخوان حصريا عند الكترو فضل الله كيجيب لكم اليوم الجديد الاخوان، كما كتشوفوا جديد ديال شركة انفينكس اللي هو Smart 8. Smart 8 الاخوان فيه جوج نسخات، فيه 428 وفيه 464. غادي نفتح لكم العلبة الاخوان باش تشوفوا ال design ديالو وباش نقول لكم الاثمنه ديالو. بسم الله، توكلنا على الله. هانا الاخوان، هذا Smart 8 الاخوان ديال 128 و4 في ال RAM. هذا الاخوان الثمن ديالو 1100 درهم، 1100 درهم، 128 4 في ال RAM ب 1100 درهم الاخوان، وكتزيدوا 4 في ال RAM كيولي 8. شوفوا اللويه اللي فيها الاخوان كي داير، اللهم بارك، لويه ناضيه الخوت و design ناضي. هذا الاخوان غير ب 1100 درهم، 1100 درهم. النسخة ديال 428 ب 1100 درهم وكتزيدوها 4 اخرى في ال RAM كتولي 8. هذا سمعوني مزيان، 1100 درهم. وكاينه النسخة ديال 64، النسخة ديال 64 4 وكتزيدوها 4 هي 8. هذا الاخوان داير 950 درهم، 64 و 8 في ال RAM، 4 زائد 4 950 درهم. معنا الريالمي السي 53، 256، 8 في ال RAM وكتزيدوه 8 اخرى اللي هي 16 في ال RAM. هاد التليفون الاخوان اللي جانا من بعد الريدمي اللي دارت 256 8 بثمن جد مناسب. هاد الطور رجع على الريالمي. هاد الهاتف الاخوان فيه مميزات زوينين كما كتلاحظوا، مميزات ناضين. اول ميزة الاخوان وهي ال RAM اللي كتجينا ب 8 وكنزيدوها 8 اخرى كتولي 16. ثاني ميزة الاخوان 256 جيجا في stockage، ارا ما تشارجي، ارا ما تحمر، ارا لي الجروبات ديالك، ارا لي التصاور ديالك، ارا لي الفيديوهات ديالك. ثالث حاجة الاخوان وهي كاميرا، فيه كاميرا 50 ميجا بكسل. وثالث حاجة او رابع حاجة او خامس حاجه، المهم الحوايج راه كثروا، وهي ال charge. ال batterie فيه 5000 ملي امبير وكيتشارجا بقوة 33 واط، الشاحن بقوة 33 واط. والحاجة اللي مزيانه فيها الاخوان كما كتلاحظوا هو slim وكيشبه الايفون في الكاميرات ديالو وال design ديالو راه زوين. والشاشه كتجينا ب 6.74 في الحجم ديالها بقوة تردد 90 هرتز. ودابا الاخوان غادي نفتح لكم الهاتف باش تشوفوا ال design ديالو كي داير. تقريبا ال design راه بحالو بحال السي 53 128 6، راه نفس ال design، راه كتكونوا شايفين نتوما السي 53 128 6، ال design راه تقريبا بحال بحال. المهم غادي نفتح لكم انا هاد الهاتف هذا باش تشوفوا ال design ديالو، بقاو معنا. اذا كما كتشوفوا الاخوان بعد ما فتحنا العلبة ديال التليفون انا نوريكم ال design ديالو. سي 53 ها هو هذا الاخوان، كما كتشوفوا design صراحة راه زوين ناضي كما كتشوفوا ال design ديالو. كتجي معاه pochette، pochette ديالو سيليكون، ها هو pochette اللي كيجي معاه هو هذا. هانتوما اللهم بارك، التليفون راه زوين صراحة وحتى الثمن ديالو راه زوين. مازال ما قلت لكم الثمن ياك. انا غادي هادي pochette transparent الاخوان، شتي كي كتجي معاه ناضيه. الثمن غادي نقول لكم دابا الاخوان. اذا بعد ما وريناكم ال design ديال الهاتف وال pochette اللي كتجي معاه غادي نشوفوا العلبة حتى هي شنو فيها. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان فيها ال chargeur، ها هو ال chargeur كما كتشوفوا، كما قلنا لكم 33 واط، ال charge 33 واط الاخوان، ها هو. وال câble USB، هذا كابل ديال ال charge USB type C كما كتشوفوا، câble USB type C. هادشي اللي كيجي مع الاخوان، ال chargeur وال câble فقط و pochette silicone كما كتشوفوا. اذا الاخوان دابا غادي نقول لكم الثمن ديال الريالمي سي 53 256 جيجا و 8 جيجا في ال RAM. هذا الاخوان الثمن ديالو عند الكترو فضل الله اللي هو انا 1700 درهم، 1700 درهم، ومعاه واحد ال cadeau الاخوان غادي نعطيه لكم ان شاء الله مع هاد التليفون. 1700 درهم وغتاخذوا معاه هاد ال cadeau هذا، ها هو. سناطات بلوتوث الاخوان، ال M10، ها هما كما كتشوفوا سناطات بلوتوث، هادو cadeau مع التليفون هذا، وكل شيء ب 1700 درهم. غتخلص التليفون وغدي kit Bluetooth فابور. السلام عليكم. وكاين ال A70، كاين ايتيل ال A70 الاخوان كما كتشوفوا، ايتيل ال A70 تا هو راه جديد في السوق، فيه تا هو جوج نسخات، 64 12 في ال RAM و 256 12 في ال RAM. وكما كتشوفوا الاخوان معنا هذا راه ال design ديالو بحالو بحال الايفون. انا غادي نفتح لكم العلبة الاخوان باش تشوفوه، غادي نوريكم ال A70. ايتيل الاخوان كما قلت لكم فيه جوج نسخات، 12 في ال RAM و 64 و 12 في ال RAM و 256. يعني الاخوان 4 زائد 8 في ال RAM، ماشي 12 كلها ديال التليفون، 4 كتزادوا 8. المهم الاخوان كما كتشوفوا غنوريكم ال design تا هو ونقول لكم تا هو الاثمنه ديال جوج النسخات، ديال 4 12 64 وديال 12 256. يا بسم الله غادي نفتحوا التليفون. اوه يا على design فيها تا هو تقريبا بحال انفينيكس في ال design، شتي جوج كاميرات كبار وفلاش تا هو كبير، يعني ايفون ايتيل Pro Max. هانتوما الاخوان هذا ال A70، هذا تا هو فيه design زوين وفيه ثمن زوين الدراري، ثمن يا سلام. النسخة ديال 256 و 12 في ال RAM عرفتوا شحال دايرة؟ بيني وبينكم 1050 درهم. 256، 256 و 12 في ال RAM ب 1050 درهم. والنسخة ديال 64 و 12 في ال RAM الاخوان كدير 900 درهم، 900 درهم 12 64. واول جوج اللي غادي يجيو عندي ان شاء الله غياخذوه ب 850 درهم. جوج الاولين اللي غادي يجيو عندي للمحل ان شاء الله غياخذوا جوج بياسات غير ب 850 درهم، 50 درهم ناقصه من عندي انا، يديروا بها pochette incassable ولا يشرو بها شي حاجة اخرى. يلا الاخوان السلام عليكم، واللي بغى شي حاجة راه نخلي لكم الرقم ديالي، اللي بغى شي حاجة الواتساب. السلام عليكم.